تحية طيبة لكل من يتابعني، وياكم اخوكم الصيدلي الليث الموسوي. راح نتكلم عن موضوع تحسس القصبات اللي جاي يصير بهذه الايام، وايضا الحساسية والرشح والعطاس اللي جاي يصير. طبعا اغلب الناس بتغير الجو جاي يصير عند هذا الموضوع. طبعا واحد من عندهم اني اخذ 6 ايام كورس علاجات مع مضادات حيوية لان صار عندي انفكشن او التهاب بكتيري، ومع هذا ما جاي يصير تحسن ملحوظ. عموما اكفل حاله معينه طبعا اريد اتكلم عنها واركز عليها، اللي هي فشي سحوله البرونكايتس افتر فايرال انفكشن، اللي هو التهاب القصبات بعد التحسس او بعد الالتهاب الفيروسي، او تحسس القصبات بعد الالتهاب الفيروسي. شنو هذا موضوعه؟ احنا نسميها نزلت على صدر القحه. حاكي عن هذا الموضوع، لكن هواي تجيني حالات للصيدليه بهذه المساله ومتعلقه بهذه الاعراض، اللي هي انه الشخص بعد ما يصاب بالالتهاب الفيروسي يصير عنده انفلونزا. طبعا الكولد او يعني مختلفه، الكولد اللي هي نزله البرد تختلف عن الانفلونزا بامور بسيطه. احنا شارحينها مسبقا للطلاب، لكن الان جاي نبينها للناس وعموم الناس، وان شاء الله باللغه الدارجه كل تستفيد. الالتهاب الفيروسي اللي هو الانفلونزا بمجموعه من الاعراض، لازم نفرق ما بينه وما بين الحساسيه اللي تصير او الحساسيه الموسميه. الفرق الرئيسي ما بيناتنا انه اكو سخونه موجوده، ارتفاع بدرجه الحراره موجوده بالالتهاب الفيروسي، لان الالتهاب الفيروسي تصاحبه ارتفاع بدرجه الحراره، وهذا الارتفاع يكون يعني الحراره غير ثابته، تصعد وتنزل، تصير مره قويه ممكن بالليل، تنزل بالنهار، يعني متغيره ما ثابته وما مستمره. يعني الالتهاب البكتيري طبعا حتى نربط المساله، الالتهاب البكتيري تبدي الحراره شويه شويه ترتفع وبعدين تستقر وتصعد فوق 39. الالتهاب الفيروسي لا، الحراره ما تبدي يعني قليله مباشره تشرب تجيك حراره عاليه، ولكن تصعد وتنزل مو ثابته مثل الالتهاب البكتيري. زين هذا التحسس القصبي شنو وضعيته بهذا الموضوع؟ مثل ما قلنا التحسس القصبي يختلف عن الالتهاب الفيروسي بعدم وجود الحراره. الالتهاب الفيروسي الانفلونزا موجود بها حراره، بالاضافه للرشح والعطاس وخشمه مثلا يحكه، والعين تحكه مثلا، القحل ممكن شوي يصير خفيفه. ولكن التحسس الموسمي مختلف، انه وجود رشح ووجود العين تدمع وخشمه يعني خرخر ويحكه، ولكن ماكو حراره. وضحت الفكره؟ فتقدر تستخدمها علاجات كثيره من ضمنها الدكسون مثلا او البريزولون، او علاج الهيانيل اللي يحويهن دكسون مع فيتامين سي مع مضاد للحساسيه، علاجات كثيره له. انا جاي اتكلم اليوم عن التحسس القصبي او الالتهاب القصبي بعد الالتهاب الفيروسي. الشخص من يطيب من الالتهاب الفيروسي او بعد الرشح موجود عنده، يعني تحول الى تحسس الدور، السخونه تروح من عنده، الانفلونزا تروح من عنده، لكن القحن نقول احنا تنزل على صدره. دائما الناس يقول نزلت على صدري. يطيب من الالتهاب الفيروسي يتحول الى قحه جافه، بالغالب غالبا جافه، 80% من الناس اللي جاي يجونا قحه جافه. شنو علاجات القحه الجافه؟ غالبا الحاله هذه التحسس القصبي بعد الالتهاب الفيروسي علاجها ستيرويدات. شنو ستيرويدات؟ يعني الدكسون مثلا، هذا شراب الدكسون او حبوب الدكسون. طبعا سامراء غيرت التعبئه مالته، وهو نفسه نفس الشراب الدكسون المعروف، ولكن بس مجرد غلوه علينا احنا الصيدليات، بس احنا جاي نبيع بنفس السعر عموما. او حبوب الدكسون، او مثلا الشراب هذا المعروف الفينادون، هذا مو اعلان طبعا لاي شركه، لكن القصد هذه المعروفات. الابيدون، هذني كلهن شرابات للقحه الجافه. يعني راح اعيدهن شويه لانه حتى الواحد يقدر يكررهن. انا ما جاي اقول لكم روحوا اخذوا، لازم تستشيرون صيدلي قبل لا تاخذون اي دواء، لكن هذني العلاجات للسعال الجاف اللي يصير بعد الالتهاب الفيروسي. زين شنو اللي ممكن يقدر ياخذ الشخص بعد؟ يقدر ياخذ حب لوراتيدين مثلا، ديسلوراتيدين مثلا، اذا كان ماخذ الدكسون، لان ذني شبيهن مضاد حساسيه، هذا بي من ضمنه مضاد للحساسيه زائد دكسون. عموما هذين العلاجات اكيد لمده 5 ايام فقط، وتترك لهذه الحاله اذا كانت مشخصه وصحيحه انه عنده تحسس قصبي بعد التهاب فيروسي. الاشخاص اللي يصير عندهم مثلا سعال رطب ببلغم، يعني هنا البلغم لازم نسال عن اللون مالته، مو مباشره والله عندي قحه انطيني كبسوله التهابات. هاي مليون مره حاكي عنها لان بيها طلايب وهواي بيها مشاكل كثيره. يعني مثلا بمستشفى الزهراء اللي عندنا بالنجف هسه، مستشفى الاطفال هذا والولاده، كثير خطيه من الاطفال، ناس منتظره اطفالها تجي صار لها 5 سنين 10 سنين، يجي الطفل ينصاب بالتهاب بكتيري معين، وتلقى هاي الالتهابات مقاومه لاغلب الانتيبايوتيك، المضادات الحيويه. شنو السبب؟ الطفل هل هو جاي يبلع كبسول التهاب؟ هو جاي يوم عمره يومين 3، لكن السبب بينا احنا،
سبب انه الناس تاخذ كبسول التهاب بشكل خاطئ، تكون بكتيريات مقاومه، تروح مثلا للمستشفى قحت لها قحه، لزقت البكتيريا بالممرات، التنظيف والتعقيم مو تمام، تنعد الام او الابو، ينعد الطفل، وبالتالي الطفل يجيك عمره يومين هو عنده بكتيريا مقاومه لجميع المضادات الحيويه. شنو السبب؟ والله عندي رشح حنطيني كبسول التهاب، عندي بلاعيمي توجعني كبسول التهاب، وهذه الاسباب يعني التافهه صراحه. فاحنا هسه تكلمنا عن الحساسيه، قلنا انه حساسيه الموسميه ما بها سخونه، ولكن الانفلونزا بها سخونه. من تروح هاي الانفلونزا تتحول الى قحه بالصدر، القحه الجافه علاجها ستيرويد، ديكسينوبرزولون وجماعته. القحه طبعا اذا كانت حاله كلش قويه تروح الى طوارئ، طبيب يعطي اوبر هيدروكورتيزون او اوبر ديكادرون حتى يوخر الحاله. القحه اللي بها بلغم علاجات كثيره، مثل كمثال ساملين مقشع، مثلا سلفودين مذيب للبلغم. لازم تعرفون شنو فكره المذيب للبلغم ومقشع. المذيب للبلغم مرات البلغم يصير ثخين كلش بالقصبات مشلب ما يطلع، لازم نضيف فد ماده تذوبه في سبيل انه الشخص من يسعل من يقح يعني يطلع البلغم بشكل سهل وسلس، ويقدر تكرموني تفلح حتى يتخلص من عنده، لان اذا استقر بالصدر البلغم راح يسبب له يعني مشاكل كثيره، وتعتبر بيئه جيده لنمو البكتيريا. فاحنا لازم نتخلص من البلغم. فعموما هذا مثلا مذيب للبلغم السلفودين. ساملين مال سامره هذا مقشع، طبعا بماده مقشعه وبماده مضاده للتحسس، وبماده المنثول النعناع اللي هي تفيد تقلل الحكه الموجوده بالبلاعيم، وبالتالي تقلل القحه. شويه واحده من الضربه الثانيه. بمثلا الاكسديل اللي هي ماده ايضا مقشعه وموسعه للقصبات، لها محاذيرها طبعا ما يصير يستخدم للاشخاص اللي عندهم خفقان، لانه ممكن تزيد نسبه الخفقان عندهم. البرونكيوم اللي هو الاصلي مال الاكسديل، برونكيوم هذا الاصلي مالته، هذا كل القحه اللي بها بلغم طبعا. برونكوفينتس بها ماده مذيبه للبلغم، ماده مقشعه، ماده موسعه للقصبات، يعني هم راح تذوب البلغم وهم راح تقشع، يعني تزيد القحه حتى تطلع البلغم، وايضا موسعه للقصبات. هذني كلهن اختياراتهن وجرعهن وتداخلاتهن الدوائيه تعتمد على وجود الصيدلي الفاهم. فانت من تروح للصيدليه دائما اوصيكم شوفوا من الصيدلي الفاهم، حضرتك صيدلي؟ نعم صيدلي، حتى يشرح لك عن الدواء. يعني مثلا هواي ياخذون ازيثرومايسين، ياخذ ازيثرومايسين وما يدري انه هو يتفاعل مع البرونكيوم، او مثلا مع الاكسديل، يعرف ما يدري، ذاك يزيد الخفقان وهذا يزيد الخفقان، ماده الثيوفيلين مثلا. بنفس الوقت تلقيه ماخذ مثلا ماده الديسلوراتيدين اللي هي مال التحسس، اللي هي ايضا تزيد الخفقان، يعني تاثر على مساله القراءه مال الاي سي جي اللي هي تخطيط القلب الكهربائي. فامور كثيره متعلقه بالعلاجات صراحه، ما تقدر شلون ما كان تصرف العلاج، او اختيارنا للعلاج ما يتم عن طريق والله هذا بس السعر، لو هذه الماده مستفيد من عندها اكثر لو اقل، لا، اعتمادا على الاعراض الجانبيه اللي تسببها، واعتمادا على حاله المريض، واعتمادا ايضا على التداخل الدوائي والادويه اللي هو اصلا جاي ياخذها. فلذلك عرفنا حاليا في المساله الاساسيه انه الالتهاب البكتيري سخونته خفيفه تجي وتصعد بعدين، وبالعاده تصير بلغم وبيلون، هنا ننطي مضاد حيوي. الالتهاب الفيروسي سخونته تشرب تجي عاليه جدا. وخل اكمل هناك. السلام ورحمه الله. سخونته تكون خفيفه العفو، الالتهاب انتهيت ثاني. الالتهاب الفيروسي السخونه تكون كلش عاليه مباشره تجي وتروح وتجي، ما مستمره يعني تظل على مدى واحد مثل البكتيريا. البلغم بالعاده ما يكون بلون، يكون لون ابيض اذا عنده بلغم طبعا الشخص، ورشح وعطاس وهاي الامور، ننطي علاج حسب الاعراض. شلون نفرقها الالتهاب الفيروسي مثل ما قلنا عن الحساسيه الموسميه؟ فرقها انه الحساسيه الموسميه ما بها سخونه واضحه، رشاح وعطاس ونحول وكذا ويخرخر خشمه، ولكن هو ما عنده سخونه. مثل ما قلنا الحساسيه او الالتهاب الفيروسي من ينتهي تنزل على صدره، يصير عنده يا اما قحه جافه وعرفنا علاجاتها، يا اما قحه بها بلغم وعرفنا علاجاتها. اهم فكره عرفنا الفكره مال العلاج شنو، يبقى اختيار العلاج وكيفيه اعطائه يعتمد على وجود الصيدلي، ويعتمد ايضا على الحاله الماديه للاشخاص. طبعا اكيد هذا همات نخليه في حسباننا، مرات نعطي اول بدينار، مرات نعطي اول 10,000، اعتمادا على الشخص وعلى تقبله لمساله السعر. شكرا لكم وحياكم الله، اتمنى تشاركون هذا الفيديو حتى الناس تستفيد به، وفي امان الله.